السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في مطبخ الوصفات، ومرحبا بكم المشتركين الجدد اللي راهم هنا معايا. نقول لكم شرفتوني وشرفتوا قناتي، وان شاء الله المزيد من الاشتراك والدعم. كما شفتوا في بداية الفيديو كنت دايرة حبات بطاطا طيبتهم، بعد ما طابوا جيت قشرتهم ومرسهم بهذه اللي تمرس البطاطا. راح نديروا اليوم وصفه تاع المعقوده. هنا بعد ما برست كاع الحبات اللي عندي، نجي نعطرها بشوية تاع قزبر، نزيد لها سنينه تاع توم، ما نكثروش التوم بزاف، نزيدو مغرف صغيرة تاع فلفل اسود، شوية تاع راس الحانوت، على راس المغرف كركم بيعطيه هذاك اللون الاصفر، ومغرف صغيرة تاع كمون، وحبه بيض. وما تنساوش الملح، انا نسيته هنا حتى من بعد ما تفكرتو. ونخلطو كاع المكونات مليح ونديروها في فريجيدير تبرد باه تشد روحها. هنا جبت شوية فرينه في طبسي باه نرمد فيها هذوك الحبات تاع المعقوده. انا راح نسيي معكم هاد البطاطا نشوفها est-ce que تنحل est-ce que ما تنحلش. كاين بزاف يعانوا من المشكل هذه تاع المعقوده اللي تنحل لهم في المقله. راح نسيي ونشوف. هنا رمتها غير في الفرينة، ما بين نرمد هادو الحبات نكون دايرة شوية زيت في المقله يسخن، نديرها هكا خبيزات ونديرها التقله. هنا كي تحمر من تحت نقلبها على الجهة الاخرى. شوفوا هاد البطاطا راهي تبان ماشي مليحة، بدات تتفركت معايا في المقله، même تخسر لكم كاع الزيت تاعكم. كي حمرت نحيتها، وكنت نوريكم كيف ديروا باه ما تنحلكمش في المقله. هذه الاولى اللي طيبتها. نجيب هنايا حبه تاع بيض وندير فيها هذوك الحبات اللي بقاو لي، نرمدهم في البيض ومن بعد نرمدهم في الفرينة هكا باه ما تنحلكمش في المقله. ما تخافوهاش، ديروها normal. وكاين اللي يديروا هذيك العقدة تاع الفرينة وبيض وشوية ما كيما يبيعوها في المحلات، تجي مقرمشه من برا وطريه من الداخل. هنا بعد ما نرمدها في الفرينة نقليها. هنايا انا راح لي المقطع تاع كي كنت نقلي فيها عفوا. هنا شوفوا بعد ما طابت، هاي وين الحبات اللي طابوا بفرينه وحدها، حبات اللي طابوا في البيض والفرينه. انا نقول لكم جربوها ما راحش تندموا، والله غير بزاف بنينه وخفيفة، تقول كاع ماكش تاكلي في المعقوده. فرحوا ولادكم عائلتكم بهاد المعقوده، ساهله ما تديش بزاف الوقت، مع شوية تاع غازوز. سلام.